مساء الفل عليكم. شفت النهارده واحد من اكتر الافلام اللي كنت مستنيها، وهو ذا بروتاليست، واللي بيحكي عن مهندس معماري بيهاجر لامريكا علشان يبدأ حياة جديدة، ولكن بيقف في طريقه مشاكل. مدة الفيلم هي 3 ساعات وربع، وانا خلصته في قعدة واحدة من غير ما افصل، لانه حقيقي مش ممل ابدا، واحداثه كثيفة ومليان شخصيات وصراعات من اروع ما يمكن، واتشددت جدا وكنت في غاية الانبساط. عندي بس مشكلتين مع السيناريو: اولا الاجندات، وثانيا ان كان في بعض المشاكل اللي كانت محتاجة تكون معقدة اكتر من كده. ولكن يا جماعة مفيش عنصر في الفيلم مش متكامل، سواء الأداء التمثيلي، وبكل تأكيد ده أروع وأعظم أداء من إدريان برودي في آخر سنين، وبكل تأكيد هو أفضل أداء في السنة، وأتمنى جدا يفوز بالأوسكار لأنه منافس قوي عليها. كمان جاي بيرس، واللي هو برضو أفضل أداء مساعد في السنة وتمثيله جبار. وفيليسيتي جونز كانت بالنسبة لي كويسة، ولكن جت في آخر ساعة عملت مشاهد عظيمة ورفعت من أدائها في الفيلم. حتى باقي العناصر السينمائية زي الإخراج اللي كان رائع، سواء في السينماتوجرافي والكادرات العظيمة اللي مش هنساها بسهولة وكلها جامدة جدا. الموسيقى التصويرية رائعة، وبرضه هي أفضل موسيقى في السنة، وهي اللي تستاهل الأوسكار كذلك. والتجربة السمعية بشكل عام متميزة جدا داخل الأحداث، ده غير إن الفيلم مليان تسلسلات عظيمة زي المشهد الافتتاحي اللي كان جبار، ويتحط في مقارنة مع أفلام مهمة في التاريخ. الفيلم عجبني جدا، ولو كنت شفته قبل ما اعمل قايمة افضل 10 افلام في 2024 بكل تأكيد كان هيكون ليه نصيب في التوب 5، ويستاهل جدا يتشاف، وانا متأكد انه مش لكل الناس. تقييم النهائي لفيلم ذا بروتاليست هيكون 9 من 10.